أسرع حلا رمضاني صحي بمكونين 2 وبس، خالي من القمح والجلوتين والسكر والدهون، الطعم خطير وقطعة بتقفل الشهية القفلة التمام ولساعات طويلة كمان، تقطم منها قطمة تدوب دوبان في البق، وصوص الشوكولاتة الصحي يسيح منها بالشكل ده. خطيرة يا جماعة، وسعراتها الحرارية مش عالية أبدا، عادي جدا تاكل قطعة أو 2 في وجبة سناك. أنا مستنياكوا كالعادة تجربوها وترجعوا تقولوا لي رأيكم، حسيتوا بالجوع بعد كام ساعة لما أكلتوها؟ وما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو. ويلا بينا نجهز مع بعض. اول حاجه صوص الشوكولاته الصحي اللي من غير ولا مكعب واحد من الشوكولاته. كوبايه من حليب على ميه علشان اقلل بس في السعرات، عايزه تستخدميها كلها حليب ينفع جدا براحتك. كاكاو خام، ومعلقه من النشا، وسكر دايت للتحليه بديل ليها ينفع تحلي بعسل. هبدا انزل كل حاجه معايا. ادي الحليب على الميه، ومعلقه من الكاكاو الخام، ومعلقه النشا، وسكر دايت للتحليه بالكميه اللي تحبيها، او عسل. ونقلب الاول على البارد كل الحاجات دي كده في بعضها، بعدين نرفعها على النار مع التقليب المستمر لغايه لما القوام بتاعها يتقل زي الفل كده. انا جهزت الخطوه بتاعه بودنج الشوكولاته، وهغطيه بالشكل ده علشان بس ما يعملش طبقه وش ناشفه من فوق الوش. وللتحليه بقى نفسها هنعملها بالمكونين دول المكونين الاساسيين: موزه، واي نوع مكسرات، وانا بستخدم دايما الفول السوداني لانه ارخص نوع مكسرات متوفر في السوبر ماركت حاليا، لكن بديل ليه ينفع تستخدمي اي نوع مكسرات تانية. وهقول لكم كمان واحنا بنشتغل حالا على بدائل لو مش عايزه خالص تستخدمي مكسرات في الوصفه. اول خطوه هبدا اطحن المكسرات دي، هحولها يعني لقوام شبه الدقيق. السوداني بتستخدميه ني او بتستخدميه محمص مش هتفرق، الاتنين واحد يعني. وعشان تحولي المكسرات بتاعتك لدقيق بتبتدي تشغلي عليها المطحنه تشغيل متقطع مش مستمر، علشان ما تطردش الزيوت اللي فيها وتبتدي تتحول معاكي لزبده. ماشي يا جماعه، ودي اول كميه من السوداني انا طحنتها. لو طبعا في معاكوا قطع كبيره بتبتدي ان انت تطحنيها تاني يعني، وهطحن بقيه الكميه بنفس الطريقه. دلوقتي نبدا في خطوه الموز، واكيد ممكن الاقي حد يقول لي ايه بديل للموز في الوصفه. فالبديل هيكون بطاطا مشويه او بطاطا مسلوقه. الوصفه بتاعتي اصلا ما فيهاش مقادير، يعني انتي بتستخدمي على حسب حجم الموزه بتاعتك او البطاطا، هي دي اللي بتحدد لك هتحتاجي كميه قد ايه من المكسرات المطحونه. زي الفل كده. انا هرست الموزه بالشوكه بالطريقه دي، حلوه جدا. هنزل بيها كده في طبق، وطبعا ممكن تضيفي سكر دايت للتحليه براحتك. دلوقتي هنزل على الموزه بالمكسرات اللي انا طحنتها شويه في شويه كده مع التقليب. وانا بقول لكم ايه بدائل للمكسرات المطحونه في الوصفه. ينفع البديل يكون دقيق شوفان، ينفع تستخدميها كدقيق، وينفع كحبوب يعني حبوب شوفان كامله برضو هتمشي في الوصفه. ينفع كمان دقيق لوز، ينفع جوز هند مبشور ناعم او خشن، وينفع تعملي ميكس ما بين كل الحاجات دي. لسه خفيفه قوي، المفروض توصل لقوام شبه العجينه. فانا هضيف كل كميه السوداني اللي انا طحناها، او ابتدت تشكل فعلا عجينه ولكن ما زالت خفيفه قوي، المفروض توصل لقوام شبه العجينه. جهزت شويه سوداني مطحون كمان ونقلب. الموضوع ما فيهوش مقادير، انتي بتنزلي تدريجي كده على الموزه او البطاطا المشويه بعد ما بتهرسيها، بتنزلي تدريجي بالسوداني او المكسرات عموما اللي طحنتيها، او اي بديل من اللي قلتلكوا عليه، لغايه لما تشكل معاكي قوام تقدري ان انتي تمسكيه وتشكليه. ودي الصينيه اللي انا هشكل فيها دلوقتي. حطيت فيها ورق زبده، هدهنه مسحه زيت بسيطه، ونبدا مع بعض التشكيل. قوام تحفه، شايفين؟ اقدر ان انا اشكله يعني، فاهمين؟ ممكن تحطي في ايديكي مسحه زيت بسيطه قوي وانتي بتشكلي. يلا بينا. انا حطيت في ايدي مسحه من الزيت، وهبدا ان انا اشكل كده الحاله ده كده لكور بالشكل ده اهو. يطلع لي بقى حد كده في التعليقات، انا بقول بدائل يعني، حتى قلت للي مش عايز مكسرات ممكن يستخدم ايه البديل. السوداني غلط على معرفش ايه، ده دكتور معرفش مين قال عليه ايه. التعليقات بحس ان هي سخافة. انتي مش عايزة تستخدمي سوداني، استخدمي اي بديل من اللي انا بقول عليه، استخدمي الصحي بالنسبة لك. بعد ما شكلتهم بالطريقة دي بأي حاجة بقى كده ليها بوز، دهنتها مسحة زيت عشان ما تلزقش بس، وهبدأ ان انا اعمل
دلوقتي هدخله الفرن على درجة حرارة 180 في الرف الأوسط. وده يا جماعة بيكون الشكل النهائي بعد خلاص ما استوى. على فكرة ما بيغيبش خالص، الموضوع كله عبارة عن موزة وشوية مكسرات، فما بياخدش وقت بجد في التسوية. اول لما بياخد لون ذهبي من تحت كده بتطفي الفرن وتفتحي الشواية لمدة لحظات علشان كمان ياخد لون ذهبي من فوق الوش بالشكل ده. سبته يهدى ويبرد وبعدين خرجته من ورقة الزبدة بمنتهى السهولة. وتعالوا بقى دلوقتي نبتدي مرحلة التزيين بصوص الشوكولاتة اللي جهزناه مع بعض اهو كده بعد ما هدى وبرد. شايفين قوامه خطير. على فكرة انا اكتشفت دلوقتي ان انا عاملة كمية كبيرة قوي من الصوص ده، لان فعلا مش هحتاجه كله خالص. معلقة صغيرة في الحشو. الشكل بجد عالمي. تعالوا بقى هدوق معاكم حتة رهيبة. بالنسبة للسعرات الحرارية وانا هقولها لكم تقريبية جدا، لان طبعا حجم الموز هيختلف من شخص لشخص، وكمان كمية السوداني او المكسرات عموما هتختلف برضو على حسب حجم الموزة. فبالنسبة لي انا طلعت حوالي 8 قطع، القطعة الواحدة فيها حوالي 120 سعر حراري. استخدمت من صوص الشوكولاتة اللي جهزناه كمية بسيطة قوي زي ما شفتوا، حوالي معلقة صغيرة في كل واحدة او اقل كمان. طعمها عالمي بجد، ما دقتش في حلاوتها، سهلة وسريعة وطعمها لذيذ. مستنيين ايه بقى عشان تقوموا جربوها ورجعوا قولوا لي رأيكم. خلوني بقى دلوقتي افكركم بمجموعة من الوصفات اللي عملتها معاكم في القناة باستخدام المكسرات. اول وصفة معايا وهو كوكيز، شوية مكسرات بتطحنيهم مع بضاية بتطلع لك احلى كوكيز صحي خالي جلوتين، مناسب قوي لمرضى السكر ومناسب للكيتو دايت، هش ومقرمش وطعمه يجنن. وتاني وصفة معايا وهو البرازق، قدمتها معاكم برضو بالمكسرات من غير اي نوع دقيق وخالية جلوتين وسكر، طعمها هش برضو ومقرمش وخطيرة وسعراتها الحرارية قليلة جدا. الوصفة الثالثة معايا وهو جاتوه، ايوه جاتوه، طحني شوية مكسرات مع بضاية بتطلع لك احلى قطعة جاتوه هشة. كل اللي دقها ما صدقش ان انا اللي عاملاها بنفسي في البيت، فكروا ان هي حاجة جاهزة. يعني مش هقول لكم انت لو رحتي اشتريتي حاجة زي دي جاهزة صحية فعلا شوفي هتكون سعرها عامل ازاي. فشويه المكسرات اللي انت هتجيبيهم دي تعملي بيهم وصفه صحيه هتبقى اوفر لك بكتير، غير ان انت بتكوني واثقه ان كل حاجه انت مستخدماها صحيه فعلا. كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قولي لي في التعليقات عايزه انهي وصفه فيهم وهبعتها لك لغايه عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.